ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه؟ وحشتوني. النهارده هقدم لكم احلى حاجه غاليه في حياتي. معانا كوكي وملوكي. هنا دي كوكي ودي ملوكي ودلوقتي هبدأ اشرح لكم اكلهم عباره عن ايه. دلوقتي يا اصحابي هبدأ اعرفكم اكلهم هو ايه. دلوقتي معانا حاجه اسمها البلكم اهي، هي بتبقى كده، لازم تحطها لهم عشان يقدروا يقعدوا معاكم. تاني حاجة يكون معانا الفلفل. تالت حاجة البيض الصبيط ده برضو فيه بروتين شوية عشان ياكلوه. لا انا اسفة، عبارة عن فيه كالسيوم. طبعا ما تنسوش اللي هما بنحط لهم هنا المية ونحطها هنا وهما هيشربوا. وتعالوا معايا نشوف نحط الاكل ازاي في القفص. يلا بينا. هنا نفتح الباب نحط اول حاجه الباب، نقفل الباب نفتح الباب التاني نحط لهم الباب. انا عايزه اقول لكم العصافير دي غاليه عليا خالص عشان بابا كان جايبها لي وانا صغيره. يلا بينا نحط لها الفلفل. اول حاجه نحط لها الفلفل هنا كده، وبنحط الفلفل كده. تعال نحط القرن تاني كده، نكون حطينا الفلفل. تعالوا نحط البيض صبيط، هو ده اللي بيدينا الكالسيوم. يلا بينا كده، نكون حطينا اول واحد. تعالوا نحط تاني واحد يكون، ودلوقتي نكون بنحط الصبيط الاخير كده، نكون حطينا. يلا بينا نحط لهم المية. ثانية واحدة نفتحها كده. لما نفتح ازازة المية نحط القطعة دي نثبتها كده، نكون حطينا المية. نقفلها نقفل المية كده، نكون حطينا لهم المية. يلا بينا نحط لهم هنا المية بتاعتهم كده. يا جماعة نكونوا خلصنا، وكده نكونوا خلصنا الفيديو. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. مع السلامة.